قالت لا من لقيتك الحمد لله يا خيي من لقيتك. خويا جاجزيتك ولو ما ريحة من جاجزيتك. وصلت زينب بأبي وأمي إلى جسد الحسين، قالت لا يا حسين كونك عدل حاجني يا حسين. خويا اليوجعك وين وقل بمكان اليوجعك وين. اخ اخويا من الميادين مرة وظلمة واخاف من المياد. خويا اطفال 70 ترى وظلت ورايا اطفال 70. هذا الشاعر مسوي مساجلة محاورة بين الحوراء زينب والإمام، قال لك الحال عندي يا زينب ما بعد كل حال عندي. خويا أيس وردي يا خويا الخيمتك أيس وردي. عاد وقفت زينب بأبي وأمي في المسرح في الميدان، وضعت يدها على حاجبها، قالت لا تقوم وياي إذا ما بيك حال تقوم وياي. عمت عيني عليك يا زينب، بذاك اليوم ولا واحد نغر لها وما حد قالها أنا وياك يا زينب. بعدين ترجع للحسين والحسين مذبوح من الوريد إلى الوريد. قالت لا تقوم وياي إذا ما بيك حال تقوم وياي. آخ آخ بهداي خويا حاجيني ولو يا حسين بهداي. خويا واطلب لك الماي بلكت يصح واطلب لك الماي. عالزينب بأبي وأمي سمع الصوت من منحر الحسين، شنو الصوت؟ قال الماي ردي شي يفيد خويا الماي ردي. ليش يا أبا عبد الله؟ قال الماي ردي بخوت 1900 جرح. آخ ركضت علي أو درب الخيل صارت ركضته. خويا وديه ودي يا زينب كون عندك ما يود. قل له خويا ابو علي يا ابن امي ووالدي، خويا وين اودي الماي؟ انت متت عطشان خويا تشرب، وين اودي الماي؟ خويا ابو علي راح المك بهالبيت. ها يا زينب كون عندك ماي ودي على نحر الرضيع وليد رشي. على نحر الرضيع وليد رشي ترى حار الرمول ونحر. عاد هناك أريد أقرأ أبيات الدعاء. عاد هناك الحسين قال لها ردي للخيام، عليك امي يا خي ردي. اويلاه قالت له اخويا ابو علي في امان الله، خليني اودعك واعانقك وانا راح ارجع للمخيم. عاد زينب بابي وامي ودعت الحسين وقالت له اخويا ابو علي في امان الله، انا ترى راح ارجع رايحه للمخيم. مولانا صور الموقف، باي هيئه رجعت زينب؟ كيف رجعت للمخيم؟ يقول ما حنقفاها ما حنقفاها يا بردت للخيام، ما حنقفاها. ردت للخيام ما حنقفاها، ويا عين حسين مشبوحة وراه. ليش يا أبا عبد الله؟ ليش أبو علي؟ يقول ما حد وياه يا زينب طالعة وما حد وياه. خالي ونحل الفاقد مثل زينب، خالي ونحل عزينب بأبي وأمي لما رجعت للمخيم، ويا لا والي ولا كفيل، يقولون وجهت وجهها نحو الغريل النجف لأمير المؤمنين، قالت قوم الحق علي يا داحي الباب، قوم الحق علي. شكو ابويا، شكو زينب الصاير. يا داحي الباب قوم الحق علي، مات وهلي كان شلون بي. ولي ولي ايش عجب لحسين يا ابو حسين، ما تقولن ما دريت حسين، والله ميت اقولن ما دريت حسين ميت. بكت دم السما والقاع ولا علي ابويا، بكت دم السما والقاع مايت. بكت دم السما والقاع مايت على مصابه يا حماي الحمي. عذر علي لأن عادوا وأن رجعوا، لأزرعن طريق الطف ريحانا. يا الله يا الله يا الله.